لا استنى استنى لحظة شيف حسين بالله عليك، let's make، بدك تطبخ البطاط؟ ما بصدق. شوف شو cute، معقول يطلع من قلبه يطبخهم؟ لا لا الوصفة ما بظن لها علاقة بالبطاط أصلا، أو بده يعمل لهم أصلا أكل، أو بده يطبخ لهم شيء لإلهم أصلا للبطاط. خلينا نشوف الشيف حسين اليوم شو بده يعمل. ما بحسه إنسان شيف، ما بحسه شيف أبدا، بحسه فنان فنان فنان، بياخدك بالفيديو على عالم تاني عن جد. شوف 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 شو ذوق. يا سلام يا سلام. طب شو دخل البط بالموضوع طالما هي أكلة حلو؟ الله الله. وليه على العصير اللي عمله؟ والبطاط وين صاروا؟ يا على اللوحة الفنية اللي طلعها. شوف البطاط شو cute، نيال البطاط. هلا بتعليقات البنات رح تكون نيال البطاط.